السلام عليكم خوتي. هذا الغار ديال تاكناوت، الغار اللي كيعرفو الجميع، ولكن راه كاين واحد الغار بحال هذا، غير هو كيتواجد فوق من هذا. خليكم معنا نديرو شي دورة، نطلعو للغار الفوقي نشوفو كيفاش داير. حيمات كيعاول كيقطع العود، خايف من الكلاب. احنا وصلنا. احنا وصلنا. هذا هو الغار اللي قليل الناس اللي كيفهموا هنا، الا الناس ديال تاكناوت وهاد المناطق كيفهموا هاد البلايص. كما كتشوفوا معنا هذه الدخلة ديالو. كما كتشوفوا معنا داكشي يا سلام. مشات الساعة بعدا. هذا كانت الساعة. هذه واحد الزرميطه. بلاتي. انتوما كتشوفوا اخوتي، على حسب بنادم يرد البال، حيت كاين الحشرات وكيقدروا يخرجوا في شي ديك الشي ديال الزواحف. وزيد الدبوس سير ترتاحوا وغادي نكملوا الفيديو. شنو قال؟ شنو هنا الفوق؟ عادل والاخ عماد. شنو هنا الفوق؟ هنا كانوا كيهودوا عاوتاني مشي زيها. زيد بسم الله. كما كتشوفوا معنا الاخ عماد هو داخل، غير راك خاصك تدخل بكورر. تحية لخي عادل، تحية للاخوان. شنو سميتها عادل هديه؟ مغارة؟ هذه مغارة ديال تاكناوت. مغارة ديال تاكناوت. والله اعلم كانوا كيحتاجوا هذا الشيء هذا في الايام ديال l'armée والبروده هنا خويا. ها واحد سبحان الله العظيم، هنا برد حديد و هنايا المغارة اللي دخل لينا. وهنايا هي هذه. وهنايا جوج ديال المفترقات. هنا كتلقى جوج الطرقان. وهذه شنو؟ هذاك من تما كنهود هو بالنسناس من هنا، من هاد البلاصة كنهود بالنسناس. ما دخلش من هنا الفيديو. ما دخلش من هنا. لا ما دخلش من الباب، هود من الفوق. وهذه فين كتوصل؟ هذه الطريق كتطلع لنا. وهذه اللي على الاخ عادل، هذه كتدي القليده، هذه كتمشي لجهة القليده والله اعلم. هادشي اللي قالوا لنا الناس. وشوف سبحان الله، دايش هاد العروق اللي نابتين هنايا، شوف البرودة، العروق نابتين هنايا. اجي شنو هنايا؟ شنو هادي؟ شنو هادي؟ هنا هادي كانت البلاكه ديال الطريق، فهمتي؟ كيعلموا هنا البلاكه، كيقول لك هاد البلاصة هادي فين غادية. كانوا البلايك هنايا باش كتعطيك العلامة ديال الاتجاه. واجي نمشيو على اليمين. هي هاد الجهة هادي. نمشيو على اليمين ولا لا نمشيو؟ نمشيو نزيدو نكتشفو. اكتشفوا المكان. ها بلاكه واحدة اخرى هنا عاوتاني. شي بلاكه واحدة اخرى. وهاد العروق سبحان الله، العروق ديال الشجر هذوك دابا تحت الارض، فهمتي؟ واحد بلاكه فوق منا راه كاينه الشجر وكاينه الطريق. ودابا في عاد تخرج دابا لا مشيتي؟ طير الليل. خلعتيني يا صاحبي. باش ما تخلعش يا صاحبي، زعما قلت لك طلع الجبل الخفاش باش ما تخلعش. طير الليل صافي نرجعو بحالنا. يلا دابا نرجعو عاوتاني، دابا نكملوها من الفوق. دابا غادي نشوفو الطريق الثانية. بلاتي تخلوني انا الاخراني. زيد اجي اخويا دوز انت هكا انا ضعيف الشكالي عليا. عماد في وسط المغارة. هذه الطريق الاخرى ها هي. والله الا مغارة زعما كمبنيه. ها واحد الباب. والله الا شي برودة هنا سبحان ربي العظيم، كتحس براسك البرد والقشعريره. غير هو المكان راه كيخلع، ما يقدرش يدخل لهذا المكان كيخلع. نزيدو شوية نشوفو هنا في اليمين. اكتشاف مغارة بوهلال. هادو كانوا عندنا تحت الارض. تخلعني يا صاحبي، الطيارة مني يا صاحبي، هاد المصاصات اللي هنا راه ماشي بيها. كما كتشوفوا معنا يا سلام. هذا فين كيوصل هادي؟ هذا هو اللي كيطلع من الجهة ديال bon الجهة ديال بوعقيقه الكبار. ها واحد العوش، العوش ديال الطير. هذا هنا ما يمكنش، من عوش يكون هنايا؟ سير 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 يا صاحبي. ياك طول السيري. ها واحد البلاكه اخرى هنا كانت كتبين العلامة ديال الطريق فين غادي. تخلعنيش يا صاحبي، كتعسني من اللور، راه كتخلعني. تعسنيش من اللور اخويا. صافي. ولن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا ونعم بالله العلي العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء لا في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. ها واحدة اخرى. بلاكه ديال العلامة ديال الاتجاه، فهمتي؟ وهنا راه شوف، اذا كنتي كتغلي وقصتك شي حاجة ما تخلعش، راه كيكونوا هذيك العروق الشجار، فهمتي؟ انا ما يعصني حتى واحد، هنا ما يعصني حتى واحد. هنا بدات كتضيق ياك. هنا كاينه هاد الحجرة هادي، ها هي بحال الطريق. هنا تبدلات. تعصني راسك كتخلعني يا سلام. ديري الحجر في الوسط. الدراري عندكم يتقاضاو البيلات ولا شي حاجة. شفتو معنا طاير الليل كيشوف الضو كيتخلع كيهرب. ها واحد اخر. ما تطولش فيه، ما تطولش فيه اخويا. يلا صافي. فين كارات الاخر راه يطيروا لك فوجهك، عرفتي؟ يلا الرجل، احنا راجعين انا والاخ عادل والاخ عماد. صافي نرجعو. زيد شي شوية معنا، عرفتي عرقنا بلاتي نضربو شي سيلفي. والاكسجين كتحس به بدا كيتقطع. هذا خاي عادل ها هو موصل المغارة، تبارك الله وصلان عليك. معايا خاي حميد ها هو. تحية للاخوان. يلا سي عادل، شحال ضربنا من كيلومتر دابا؟ شحال ضربنا دابا تقريبا؟ راه كنا ضربنا شي 5 ولا 6. هذا طاير الليل هذا؟ طاير الليل هذاك. خلي نتضوج فيه باش ما يفيقش. يلا سي عادل زيد. راه واحد كبير، شوف قداش خاي عادل. والله حتى كبير. شوف شوف. سير سير راه شو قداش. هو واحد. واو رجع رجع. شي شحال رجع. يلا رجع والله بزاف. هذه لا لا لا، هما تحركوا. يلا بحالك. يلا يلا، هذه هي البلاصة اللي فيها بزاف. يلا يلا. شوف شوف هو موراك حامد، عندك راسك. سير سير. احنا خارجين. يا سلام يا سلام. المغارة. فهمتي قداش حميد ولا؟ باش شوف كنا معنا خوفاش. سبحان الله العظيم. دابا هاد المغارة تاع عماد راه كيتستعملوا شحال هادي، ملي كان قبل حتى من الحماية الفرنسية. كانوا كيتستعملوا ضروري هاد المغارة. كانوا سراديب تحت الارض، سراديب ومزاف. من جهة تخرج من جهة. في الواحد الحماية كانوا كيستعملوهم المقاومين. عندك صح خاي هادي. الباب تسدت ولا؟ دابا خارجين. ما لاحظتيش على برودة هنا؟ برودة غريبة سبحان الله. وهنا لا مشيتي تتلفتي بحال دابا هنا وصلتي لهنا السي عماد ودرتي عاود من هنا على هاد الطريق هادي. عاود مشيتي غتضرب واحد 6 الكيلومتر غتلقى راسك هنا في هاد المخرج. كاينه مفترقات الطرق بحال هكا، متاهه كانوا كيديروها الناس القدام، يعني بحال شي متاهه باش حتى دخل شي واحد غريب ما غادي يعرف يدور بلاصتو. هدايا شي بيت يدور ما يعرفش. هذا شي بيت هنايا، هذا والله اعلم كان شي سرداب ولا شي بيت، فهمتي؟ كان شي بيت. هذا شي بيت راه الاخر ديالو. هذا بيت، هذا هنايا كان بيت هذا. حبيب مشى. فهمتي هادي قداش طاير ليه؟ شتيه؟ تبارك الله. وفهمتي شحال هادي؟ انت كنتي زيد واسمعني، انت كنتي زيد تعيشي شوية تبارك الله. وقسما بالله الا قشعت تقريبا شي 30 واحد. عندك راسك هنايا الحديد، عندك راسك. هبط راسك، هبط هبط. الجيش ديالو كتشوفوا هاد البلايص كيفاش مضيقين. هادو راه السور بدا كيخرج. هادي راه يعني نقدر في اي لحظة توقع ديك الانجيره في التربة. الحمد لله. عيني بداو كيحرقوني. الله الله. شوف بعد ما خرجنا كنقطروا بالعرق. الله، واخا البرد نداخل كتحس بواحد الاحساس سبحان الله العظيم. واو، ماشي طاير الليل هذاك النسر. والله الا النسر ماشي طاير الليل. واو. خيي وانا خلاص ما نكذبش عليكم والله. يا سلام. هنا كان كيهود الماء خاي عماد، كيهود الماء من هنا، كيدوز من هنايا هذاك بحال البلاصة ديال الصفي، كيدوز من هنا وكيهود من ديك الطريقة تحت الارض الى الغار التحتاني، راه هو لتحت منه. سبحان الله العظيم. شوف يا سلام، شعاع اطلالة كاملة.